عليكم المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على المنتخب الوطني والمقابلة تاع اليوم على الساعة 8:45، 8:45 مع الفريق الكونغو الديمقراطي. يعني نقولوا بلي اليوم تشكيله تكون الفريق، نقولوا الفريق الثاني ماهوش فريق ثاني، وين عطال ولا بن عمري ولا طاهرات، هذا ما راش فريق ثاني. فيها نقولوا فيها فرحات، فيها بوداوي، فيها لاعبين اللي ما كانوش يلعبوا، فيها بوداوي، فيها بن رحمه، فيها سليماني. هذا هو الفريق، نقولوا باللي دار فيها تغييرات 3 ولا 4 تغييرات فقط. خاطش علاه كي تشوف ولا الحارس تاع نقولوا باللي كاين اوكجدا، كاين عطال، كاين شتي، كاين بالعمري، كاين طاهرات. راك تشوف بن عمري، عطال، طاهرات، بوداوي، عابد، بن رحمه، ابراهيمي، سليماني، فرحات. يعني التشكيلة فيها 2 ولا 3 برك. وبوداوي راه يلعب في فرنسا فانيك، بوداوي فانيك يلعب في فرنسا، اوكجدا يلعب titulaire، سليماني راه يلعب. يعني ما راش فريق. انا تمنيت ماشي بونجاح يلعب contre كولومبيا، لا، سليماني يلعب contre كولومبيا. سليماني راه عنده كيما يقول لك راه في حاله تصاعدية، راه في مرحلة تصاعدية، راه يطلع niveau تاعو يلعب contre فريق كبير. هذه اللي حنا نحوسوا عليها، نحوسوا على اللاعبين هادو اللي كيما سليماني راه مليح. normalement سليماني يريح اليوم ونهار الثلاثاء يلعب titulaire، يدخل d'entrée. هذه اللي نحوسوا عليها حنايا اليوم. خاطر سليمان مش انا ما عندنا تا انتقاد على مدرب، هو اللي راه يشوف. خاطر كان اللي يقول لك باللي انت تكره، كان اللي يبغي يرد روحو باللي هو يعشق في جمال بالماضي، وحنا نكرهو جمال بالماضي. نكره جمال بالماضي، من حقنا نهضرو علاه. جمال بالماضي من يروح راح في ال RMC وقعد قيم الصحافة، هذاك اللاعب هذاك راح لي اسمعها صاحبي، يرد عليه اجوبه وكلش، علاه من حقه. والصحافة تاعنا هنا، الصحافة تاعنا ماشي رجاله. هذاك مصطفى معزوزي ماهوش راجل كاع، شتو اللي يجبدلو على الجانب الرياضي، يجبدلو على الجانب الحراك، وجبدلو السياسة، وجبدلو هو مدرب normalement يقول له انت قلت لي انت كنت عاير فيا، هي تربح هي. دروك الصحافة تاعنا يعطوه سؤال غير صغير، غير شوية هكا يطير عليهم. وشنا حنايا الصحافة الفرنسية في ال RMC normal معاهم. علاش حنا ما نردوش؟ علاش حنا ما نهضروش؟ من حقي نهضر، من حقي نهضر. خاص وصلنا الصحافة رجاله، كون وصلنا الصحافة رجاله اركاز يوقفوا، والله ما نهضر هكا، ما نهضرش نسكت. بصح حنا ما عندناش صحافة. الصحافة حنايا معظم الصحافة تاعنا راهم في les enquêtes، راهم في les enquêtes. معظم الصحافة، معظم، خلينا من ذوك مراسلين مساكين اللي يخرجوا برا وهذوك، لا ماشي ذوك. معظم الصحافة كاين واحد الصحفيين راهم في l'enquête، متلقيين رشاوي، متلقين اموال، يعني سوا هاد الصوالح دايين وما تامنوش لسانكم. روحوا شوفوا عبدو سمار شرا يهدر، روحوا باش تعرفوا كاع الصحافة تاعو كاين تعرفوه. روحوا شوفوا عبدو سمار وتعرفوا شا كاين الصحافة تاعنا. هذه اللي نقولها لكم. وإن أكد جمال بالماضي في مؤتمر صحافي الذي عقده يوم أمس بأنه سيمنح الفرصة لجميع اللاعبين الذين تم استدعائهم للمشاركة في التربص الخضر، حيث من المتوقع أن يشرك بالماضي بعض الأسماء في بداية المباراة اليوم على الساعة 8:45، ويلعب بالتشكيلة الأساسية للمنتخب، التشكيلة الأساسية تاع المنتخب في مباراة كولومبيا يوم الثلاثاء المقبل. وين شفنا كيفاش وضد الكونغو بالتشكيلة، قال التشكيلة الثانية فيها أوكجدا، فيها عطال، فيها شتي، فيها بن عمري، فيها طاهرات، فيها عابد، فيها بوداوي، بن رحمة، إبراهيمي، سليماني وفرحات. حنا نتمنى هذو اللاعبين، خاصة وين بوداوي هذا اللاعب، عابد وشتي، يعطوه وجه جديد ويعطوه نظرة لهذا المدرب هذا. خاطش علاه كي رانا نقولوا كيما هكا. ما عندنا طاقه، ما غادي اللعابه المحترفين premier choix ما غاديش يزيدوا يجيبوه، والله ما يزيدوا يجيبوه. ماني نقول لكم في الصح، لعابه كانوا على بالك بلي كاين لعابه محترفين اللي عيطوا هنا الاتحادية وما بغاوهمش، ما بغاوش ما بغاوش ما بغاوش. كاين système راهم يمشوا عليه وصايك، كاع راهم يمشوا عليه، من المدرب حتى رئيس اتحادية كاع راهم يمشوا عليه. والله لعاب ما يجي. وبالشيخ من هدرها العام اللي فات وكان على بالو شا كاين بالشيخ، مش راني نشكر في بالشيخ ولا راني نمجد في بالشيخ، لا، بصح بالشيخ mais قال لكم باللي منا على 3 ans ما يولوش كاينين لعابه محترفين في المنتخب الوطني. على بالك حنايا غاضتنا، قلنا كيف منا وكيف قال اللعابه والجزائريه راهي تولد ومنا، لا، هو راح على هذا المجال، راه هو هدر على هذا المجال. وين انا تام بعد عام باش فهمتها بلي على هذا الطريق، خاطر علاه ورينا لكم يجمع معاه في بود، كان يجمع معاه في بارادو، يجمع معاه سيدي موسى، صحاب كانوا حباب. وين شنا فانيك، وين زدتشي، وين بالماضي حتى راح يتكلم في امور اللي خاطئين انه كاع كاش، خاطر ما راكش وحدك في هذه الدنيا باش غادي يجوا وحدهم. هذيك تكون وحدك في ذي الدنيا كاع، هذه الكره الارضية يكون غير جمال بالماضي، يكون المنتخب الوطني وحده، هيا يجوا عندك وما يجوا كاش. هذه انت ما شناكش قلت بلي انا نلعب في الجزائر، وما شناكش قلت بلي غادي نجي ندرب الجزائر. تا راحوا négociيت معاهم وشدت معاهم، راحوا عندك نعقل عليها كيما دروك بلا ربعه حتى الخميس على 12 باش déclarيت، قلت لهم واه راني قابل. راحوا عندك بلا ربعه حتى الخميس باش قلت واه، مازال كاين الارشيف. بصح ما تجوش تقولوا لنا بلي يا ودي دقداقه ومنا ومنا، اغنية تاع دقداقه هذيك نعرفوها. يقول لك قول لي مع من تمشي، نقول لك انت شكون، قول لي صاحبك، نقول لك انت شكون. هاو باش يكون على بالكم، انا نشوف الناس كيفاش يتحطم. انا رانا نهضروا، حنا ما غاديش نحبسوا، غادي نهضروا، نهضر واش نشوف انا، نشوف فيها كي دايرة. الناس هذوك مساكين، اللي يبغي يهضر الله يسهل عليه، اللي يبغي يشيت الله يسهل. راه وين راه كاين زطشي وكاين بالماضي، الله يسهل عليكم. بصح نهار اللي تنكشف ما تلعبوهاش تركبوا في القدام، خاطر غادي تطيحوا، ومي تجوا تولوا مع طريقكم غادي تودروا طريقكم. انا نعرف غادي تودروا طريقكم، انا نقولها لكم، خاطر غادي ما تطولش هذه الحاجة، هذه الحياة ما غاديش تطول. عاد باش نتايا فت تروح deuxième tour coupe du monde، روحت بالرجاله، ناس اللي خادمه قاعدة خدمت، لعابه هادو باش وصلوا ووقفوا الالمان ند للند اللي دات coupe du monde، ماشي باللعاب لعاب تاع 10 دقايق. تشوف اليوم الالمان تلعب، البارح قلت لك اليوم، البارح الالمان mais لعبت partie يا سي محمد، مقابله لعبتها ماشي المطرق يطير. تشوف نتايا الانتر مع جوفنتيس، المطرق يطير، يقلعوا لك كتف normal، راك تجري يطيروا لك كتف اللي يكون خاوي من الداخل، يقلعوا لك كتف normal يقلعوه لك. هذه باش يكون على بالكم. وزيد وزيد على normalement يكونوا لعابه يكونوا مستوى اللي بغيت تلعب تلعب qualification تاع coupe du monde، لازم لك يكونوا لعابه مستوى، ما هي سهله. روحوا سقسوا مصر، الى دوره تاع coupe d'Afrique و qualification تاع coupe du monde كيف كيف. روحوا سقسوا مصاروه، مصاروه داين سبعة تاع les coupes d'Afrique، روحوا سقسوهم في ال qualification تاع coupe du ويديروا الكواليس هما والكواليس صوالح. روحوا سقسوهم، روحوا سقسوا دوره تاع qualification تاع coupe du monde ولا دوره في ال coupe d'Afrique، مش كيف كيف، ما راهيش كيف كيف، ما راهيش كيف كيف كاع. ومادام تزيد مادام تزير، مادام تزيد الماتش الاول الزاوج مادام تزير. الناس ما قيلتش ما رقدتش وراحت ال coupe du monde، الناس خدمت باش راحت ال coupe du monde، باش يكون على بالكم. يعني حنايا صح هذه التشكيلة هذه نتمناو ان شاء الله يعاود يولي في رايه، يعاود يولي في رايه، خاطر كاين نعرفو حنا، كاين لا باغي يروح، كاين لا باغي يروح، تلاقى عروض، تلاقى منا باغي يروح. ديروا كيما هكا يهضروا هاد الهضرة هذه، الهضرة العايه هذه هي الهضرة العايه، الهضرة اللي تعيي القلب. بنادم يروح لك يعاين لك لعابه لصقهم بالسيف في فرنسا، عواره مع فرنسا. عوار راه مع فرنسا، فلان راه مع فرنسا، قلنا فانيك العروسي راه مع فرنسا، ولا ما تجبدش العروسي، علاش جبدتي هذوك؟ المهم في طوع بلادنا وفي طوع نبغوا l'équipe nationale، الله غالب نبغوا l'équipe nationale، حاجة اللي نبغوها نبغوا l'équipe nationale، ما نبغي ماشي نبغيكم نتوما، نبغي l'équipe nationale، نبغي المنتخب الوطني، ماشي نتوما، خاطش نعرف بلي نتوما يخطوكم، يخطيك واحد كيما مبولحي، واحد كيما ماندي، واحد كيما فيغولي، واحد كيما محرز، واحد كيما بن ناصر، انت بروحك تهرب تروح معاهم، انت بروحك تروح معاهم، خاطر هاد اللعابه نهار اللي بغاو يطردوا ماجر طردوه، ومي بغاو يطلعوك انت طلعوك نتايا، خاطر محرز هو اللي ماركا ال but، محرز هو اللي ماركا ال but contre نيجيريا، واللي كنت تاكل عليهم تدافع عليهم عاد تعانكتو وليتو تبكو في رحبه.